السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة إمسوان. زو بارك، حديقة الحيوانات، كما شاءت الشركة المكتشفة لهذه البرمجية أن تسميها. هي برمجية خبيثة تتجسس على هاتفك وتجمع كل ما فيه من معلومات وترسله إلى سيرفر المخترقين. الشركة التي اكتشفت هذا البرنامج هي شركة كاسبرسكاي، والمشكلة أن هذه البرمجية تستهدف دول عربية منها المغرب، مصر، لبنان. كما تشاهدون في الخارطة تستهدف الدول العربية كثيرا. البرمجية يتم توزيعها من مواقع إخبارية وسياسية شهيرة في أجزاء محددة من الشرق الأوسط. تتنكر عليها التطبيقات مشروعة، مثلا في مصر موجودة تعرف بتليجرام جروب أو أخبار النهار المصرية، وتنتشر أيضا بأسماء معروفة ومشهورة. ما يتيح البرنامج الخبيث للمهاجم هو أنه عندما ينجح في التنصيب في جهاز ما، يتيح له سرقة بيانات تتضمن جهات الاتصال، بيانات الحساب، تسجيلات المكالمات، التسجيلات الصوتية للمكالمات، الصور المخزنة على بطاقات ال SD، المواقع كالجغرافية بنظام تحديد GPS، الرسائل النصية، وكذلك كل تفاصيل التطبيقات المثبتة على هاتفك، بيانات متصفح الإنترنت، مثلا واتساب، رسائل الواتساب، تسجيلات الواتساب، وكل ما يوجد في هاتفك. حسب الشركة، دائما شركة الحماية كاسبرسكاي الروسية، فالبرمجة أول نسخة من هذه البرمجة ظهرت من 2015، ويتم تحديثها دوريا، وتستهدف كثيرا الدول التي قلت هي مصر والأردن والمغرب ولبنان وإيران، وتستهدف الشخصيات العامة فيها. وأفضل حل لحماية نفسك من هذه البرمجات عدم تنصيب أي برنامج من خارج سوق جوجل بلاي نهائيا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.